لولا لولا بتاع البصل داخل معانا في الفيديو. لولا بس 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 بس. ليه الغدر ده؟ سيد وادي الغدار براوي لولو بس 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 بس. لولو امبارح اللي عضني. لولو امبارح اللي عضني. لولو اللي عضني. طب ادينا ودانك نعمل بيها ايه؟ هنعمل ايه بودانك؟ يعني قلت لي يعني نعمل ايه بودانك؟ بس بس بس. قلبه بس بس بس. ايه حصل ايه؟ ايه ده عايز ايه؟ لولا بس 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 بس. ايه يا قلب يا غلبو غلبو على الدلع يا خلابو. ميلو يا روحي.